هلا نطلع على ال project staffing. ال project staffing قلنا ال crisp variable تبعه هو Y، و Y بتراوح من 0 ل 100 شخص اللي بيشتغلوا بالمشروع. ال fuzzy variable تبعه B، و B راح يكون له عضوية في B 1 و B 2 اللي هم small و large، واحنا ماخذ هون، انا ماخذها هون من 0 ل 20. اذا هي عندي هون هي 0، هي 10، 20، هي 30، 40، 50، 60، هي 70، 80، 90، 100، هي 50 هون. هلا هاي هون لعند 20، وبعدين من 20 تنزل تقريبا ل 75، انا منزلها هون. هلا هذا ايش ال variable؟ هذا B 1 اللي هو small project staff لحد هون 20 تقريبا، وبعدين هون بتطلع عندي من اظن هاي من 80 ل 30، هاي 80 هون، خلينا نبسطها هون نعملها هاي 70. نفس الشيء راح اعدل الارقام، راح اضبط الارقام المرة الجاية بحيث انها تضبط معنا 70، هي 70 ل 20، وبعدين عندي من 30 ل 80، هي 30 وهي 80. هلا على فكرة المجموع هون مش واحد، مزبوط؟ طلع هون بالنظر تقريبا هاي اقل شوي من 0.5، فهي تقريبا 0.4 و 0.4 0.8، ما فيش مشكلة، ما في مشكلة. بدك تخليها واحد، اذا بدك تخليها واحد بدك ترجع هذا الخط ل 20، وبدك ترفع هذا الخط ل 80، بصير كمان تعملها زي هيك. يعني بترفع هذا الخط بصير مجموعهم هذول بتقاطعوا بنص نص، يمكن يكون اسهل للحسابات من هون. وهلا هذا لوين لازم يمشي؟ ل 100. وهذا عندي هون B 2، وهذا اسمه large project staffing، small project staffing، وعندي membership functions in between. وهلا نفس الشيء، هذا هون ال variable عندي سميناه Y، Y باخذ crisp values من 0 ل 100، هذا ال universe of discourse تبعه. وهون عندي B اللي هو ال project staffing له membership of B 1 و B 2 من هون. ونفس الشيء بنعرف هلا بنقول عندي small project staffing small project staffing بيبدا عندي 1 على 20، مش هيك؟ واحنا هون وديناها ل 70، فعندي 20 ل 70، ايش ال mid point تبعتهم؟ 70 و20 90 على 2، 45 تقريبا. عند 45 حيكون نص، فعندي نص على 45، وبعدين 20 25 25 25 70، بصير عندي 70 واحد. مضبوط؟ نعم، ايش؟ صفر، اسف. okay ماشي، واضح؟ اذا هيك النص مش صحيحة، مش مبينة انها مضبوطة النص. عندي هون 40 45. طيب لاني انا راسمها 30، لا مضبوط، هي 20 20 ل 70، 70 زائد 70 ناقص 20 50، 25 50 على 2 25 و20 45. هي بس الرسم مش بس هي صحيحه يعني ال value، لان هي ال mid point ما بين الاثنين. بس هي B 2 كثير طالعه. ليش انا راسم B 2 طالعه 1.2؟ هي كويس اللي في حد صاحي، مش هيك؟ okay، هي الواحد هون، وهي لازم وين تكون قلنا؟ 80، هاي من 30 ل 80، مش هيك؟ okay؟ عندي 45 مضبوط، هاي 45 نص، هاي عند 55 بتكون نص. نقطة التقاطع تبعتهم مش نفس الهاي، فهم بيتقاطعوا عند نقطة مختلفة ما بين الاثنين، اللي يمكن نقطة 50، بتقاطعوا عند 50 تقريبا. okay؟ إذا هي صار عندي. وهلا هون حسب السؤال زي الشاب اللي سأل هناك، هاي عندي أي crisp value من هون، أي project، فباجي بتقول لي قديش ال project staffing، بقول لك عندي 77 موظف. 77 موظف مباشرة بقدر اترجمهم على ايش؟ هي 77 خلص عندي هون، او 77 راح تكون في اقل شوي من واحد ال membership، وفيش لها membership of B 1 اي B 2 من هون، وهذه عندي واحد قلنا عند 20 وصفر عند 70. وهلا عندي large project staffing بتساوي عندي صفر عند 30، مش هيك؟ صفر 30، بعدين عندي 30 ل 80 50 55 راح تكون هاي 55 نص، وبعدين اخر شيء راح تكون 1 عند 80. okay؟ بدك تخلي مجموعهم واحد، بس اللي بدك تعمله انه هاي النقطة بتزيحها لل 80 وهاي النقطة بتزيحها لل 20، بصير كمان تعمل بهاي الطريقة. صار عندنا اثنين نفس القيم. نعم ايش؟ نص 45 55. لا لا بيجي هي، شوف هدول، هي النص، هي نص تقريبا هون، هي النص. هي بتلخم شوي لانهم مش symmetrical، فما بتقاطعوا عند نفس القيمة. النص هم بتقاطعوا عند 0.4 تقريبا.